القرية الهادئة تغمرها أشعة الشمس الذهبية، وتتربع بسلام بين الجبال والسهول. من الأعلى تبدو المنازل وكأنها نقاط من الدفء والضوء، كما يبدأ الراوي الحكاية: في قرية هادئة بين الجبال والسهول عاش رجل طيب القلب اسمه كريم. تلامس أشعة الشمس القرية كما لو أنها تبارك وجودها الهادئ. تمتد الحقول الخضراء واعدة بالازدهار والسلام. في هذا الإطار الهادئ تتكشف قصة كريم. في مزرعة كريم المتواضعة تلقي شمس الصباح وهجا ذهبيا على الأرض. تحيط سيمفونية من المخلوقات بكريم، كل منها عضو عزيز على عائلته. وافي الكلب المخلص يقف بأمانة بجانب كريم. يقدم قفاز الأرنب بسعادة جزراء. يزقزق زيزو الببغاء بتحية مرحة من كتف كريم، بينما تمشي هالة السلحفاة ببطء في مكان قريب. تنسكب شمس الصباح في منزل كريم، فتصبغ الهواء بذرات الغبار الراقصة وإحساس بالترقب الهادئ. يمتد مشمش القطة المرحة ببطء ويكسر الهدوء بتحية مرحة: صباح الخير يا كريم، ماذا نفعل اليوم؟ يمتلئ صوت كريم بالغرفة بالدفء والهدف: صباح الخير يا أصدقائي، اليوم سنبدأ بزراعة الباذنجان والفاصوليا. تتألق عينا كريم بتوقع مشترك وتحشد الجميع للمهمة، وسنحتاج إلى مساعدة الجميع. الوعد بزراعة الباذنجان والفاصوليا يلوح في الأفق، وهي مهمة مشتركة تربط الأصدقاء معا في ضوء الصباح الذهبي. تحت شمس الصحوة يستعد كريم بفأس لكسر الأرض. مع الضربة الأولى يعض فأس كريم في التربة، معلنا بداية عمل يوم جديد. يساعد وافي كريم بإخلاص، حاملا الأدوات بفخر وترقب شديد. قفاز بأقدامه الصغيرة ينضم بحماس إلى المسعى وينغمس في التربة الناعمة. يحفر الأرنب الصغير بحماس ويرفع الغبار ويخلق ضجة. معا يعمل الرجل والكلب والأرنب في تناغم. مشهد خلاب للوئام الريفي تحت شمس الصباح المشرقة. يستعرض غفاز التربة المحروثة والتوقع يتلألأ في عينيه. بلهفة وشوق ينادي غفاز: هذه التربة جاهزة الآن، أين البذور يا كريم؟ يقترب كريم وبيده البذور، ويعكس تعبيره وعد الحصاد. يعلن كريم: ها هم، هذه بذور الفول وتلك بذور الباذنجان. إنه يؤكد على النظام الذي سيجلبونه إلى الأرض. سنزرعهم في صفوف مستقيمة جنبا إلى جنب. ينظر كريم وغفاز إلى التربة وهما على استعداد لبدء الزراعة. تحت شمس الظهيرة يعمل كريم ورفاقه من الحيوانات في تناغم، ويزرعون البذور في صفوف مرتبة. يقوم مشمش بتنظيف المنطقة المحيطة بالبذور المزروعة حديثا بجد، مما يضمن بداية مرتبة للمحاصيل الناشئة. من الأعلى يتردد صدى صوت زيزو بتشجيع: أزرع وأزرع واحصد الخير، أزرع وأزرع واحصد الخير. يواصل كريم الزراعة وجبينه يتلألأ بالعرق، وهو دليل على تفانيه. يتوقف مشمش ويرفع رأسه وينفض شاربه يقظا دائما. تزدهر المزرعة بفضل جهودهم المشتركة، وهي دليل على عملهم المشترك وحبهم. تحت شمس الظهيرة تقف هالة السلحفاة كحارسة للحياة، تعتني بعناية بالأرض الجرداء. يملأ صوت الماء الهواء، صوتها الهادئ ينتشر عبر الحقول. كل قطرة ماء تحيي نبتة، لا تنسوا أن تسقي. تنبع الحياة تحت لمستهى الرقيقة. تحت السماء اللامتناهية تذوب الأيام في أسابيع في مزرعة كريم. كل شروق شمس يرسم وعدا متجددا بالنمو والخير. كريم رمز الصمود، يعمل في الأرض بتفان لا يتزعزع. تتجمع الحيوانات، تعكس أعينهم العمل المشترك وإيقاعات الطبيعة. الحيوانات تشرب، وقد ارتوت من الماء البارد الصافي. مع تحول الفصول يقوم كريم بحصاد الأرض
ووجهه محفور عليه علامات الرضا بالعمل الشاق. الحيوانات تأكل، ورضاها دليل على ازدهار المزرعة. تستيقظ المزرعة مع شروق شمس الصباح التي تلقي وهجا ذهبيا دافئا عبر الأرض. يمتلئ الهواء النقي النظيف رئتي كريم. بينما يستعرض الحقول المزدهرة، يهتف كريم بفرح: انظر، لقد نضجت أول حبة بإذنجان. تتألق عيناه وهو يلاحظ حبات الفول وهي تتسلق الأعمدة دليلا على نموها. أعلن بفخر: وقد تسلقت الفاصوليا الأعمدة. يغمر الضوء الذهبي مزرعة كريم مع شروق الشمس، معلنا عن يوم حصاد وفير. يهتز الهواء بوعد الفواكه والخضروات الناضجة، سيمفونية من حلاوة الطبيعة. ينشر نباح وافي المبهج في الأجواء، إنها رائحتها جيدة. هل يمكننا أن نأكل بعضا منها اليوم؟ يبتسم كريم وعيناه تعكسان دفء شمس الصباح. بالتأكيد سنقطف بعضا منها ونطبخها معا. يتألق كرمه وهو يضيف: وسنعطي بعضا للجيران أيضا. تحت فروع شجرة الزيتون القديمة المترامية الأطراف، يجتمع كريم ورفاقه من الحيوانات في شركة مبهجة. يرقص الضحك في الهواء بينما يتبادلون القصص والأغاني، وتتداخل أصواتهم بتناغم مع أوراق الشجر المتساقطة. الحيوانات وعيونها تلمع بالبهجة تنضم إلى الاحتفال، مما يخلق سيمفونية من الأصوات المبهجة التي تتردد في جميع أنحاء البستان بمشاركة وجبة معا. تتعمق روابطهم مع كل قضمة، وتفيض قلوبهم بالدفء والصداقة تحت نظرة شجرة الزيتون القديمة. يغنون أغاني الصداقة والمغامرة، وتتصاعد أصواتهم في انسجام بينما تغمرهم الشمس بضوئها الذهبي. يملأ الضحك والأغاني البستان، وهو دليل على جمال الصداقة ومتعة الحياة البسيطة. مع حلول المساء في مزرعة كريم، يلقي الضوء الذهبي وهجا دافئا على الأرض مع سلة مليئة بالباذنجان والفول. يبدأ كريم جولاته ويجلب الخير لجيرانه. اقترب من المنزل الأول، ورائحة الأرض والخضروات الناضجة تملأ المكان. يفتح الجار الباب وينير وجهه عند رؤية كريم وعرضه السخي. شكرا لك يا كريم، ينادي الجيران، وأصواتهم مليئة بالدفء والامتنان. يبتسم كريم وقلبه مليء بينما يواصل رحلته، ناشرا الفرح والوفرة في جميع أنحاء المجتمع. مع حلول الليل على القرية الهادئة، تملأ الموسيقى الهادئة الأجواء وتلقي وهجا دافئا على المشهد الهادئ. تتألق النجوم وينعكس ضوءها على المنازل الهادئة بالأسفل. لقد علموا أن العمل معا والحب والصبر يجلبان الخير للجميع. كما يقول الراوي: القرية تستريح، وهي شهادة على القوة الدائمة للوحدة والمودة. كل منزل يتوهج بهدوء منارة للقيم التي تربط هذه المجموعة المتماسكة. تتصاعد الموسيقى الختامية وهي صدى متناغم لحكمة القرية الخالدة. ينشق الفجر فوق مزرعة كريم، فيصبغ المشهد بألوان هادئة ليوم جديد. عندما تستيقظ المزرعة، يلتف مشمش بمودة حول قدمي كريم، وهي سيمفونية من الخرخرة تملأ الأجواء. ينطلق وافي بفرح لا يمكن السيطرة عليه، إعصار من الطاقة عبر المزرعة المستيقظة. يقفز قفص نحو السماء، رقصة من الإثارة الخالصة تحت نظرة الشمس الشارقة. تتسلل لحن زيزو المرح على النسيم، تحية متناغمة لصباح هادئ تحت أشعة الشمس الحارقة. يرشد كريما وفي إلى حقل الفول. يوضح كريم الفن الدقيق لقطف الفاصوليا دون الإضرار بالنباتات. يراقب وفي باهتمام كريما، مستوعبا كل حركة حذرة. تضرب الشمس بلا هوادة وتلقي بظلال طويلة عبر حقل الفول. معا يعملون بتناغم، وهو اتصال صامت يتشكل في قلب الحقل. يقوم كريم بمسح حقل الباذنجان الشاسع، ويتراءى شكله كصورة ظلية مقابل الأفق. يقترب القفاز، وجوده دعم صامت في الحقل المفتوح.
جنبا إلى جنب. يبدأ كريم وغلوف عملهما ويبحثان عن النضج المثالي بين الباذنجان. يد القفاز الخبيرة ترشد كريم، درس صامت في فن الاختيار. يفحص كريم الباذنجان بعناية، ولمستهي لطيفة ولكنها تميز. بإيماءة رضا يختار كريم حبة بإذنجان ناضجة تحت شمس الظهيرة الدافئة. يراقب زيزو الحقل الشاسع وعيناه حادتان ويقظتان. تهب نسيم لطيف عبر المحاصيل، بينما يبقى زيزو في حالة تأهب حارسا للبذور. يمسح زيزو بنظره في جميع أنحاء الملعب، ويراقب دائما أي علامة على وجود متسللين من الطيور. تمتد مساحة المزرعة الشاسعة أمامه، بحر من اللون الأخضر تحت عين زيزو الساهرة. يتركز تركيز زيزو وتتزايد حواسه، وهو يتوقع أي تهديد محتمل للبذور الثمينة. يلقي ضوء الظهيرة بظلال طويلة، بينما يقف زيزو حارسا وهو حامي ثابت لمستقبل المزرعة. تلقي شمس الظهيرة وهجا دافئا على المزرعة. تتحرك هالة بين النباتات وتسقي كل نبتة بعناية. إنها تضمن حصول كل نبتة على الترطيب الذي تحتاجه. تزدهر النباتات في ظل رعاية هالة الحريصة تحت شجرة الزيتون العتيقة. يهمس المساء عبر الأوراق بينما يرسم الشفق السماء. يجلس كريم القرفصاء محاطا ببرلمان من المخلوقات المنتبهة، ووجهه يغطيه الضوء الخافت. في هدوء الشفق ينسج صوت كريم تعويذة مهدئة، جاذبا الثعلب الماكر والبومة الفضولية. تتكتل عائلة القنافذ وتستمع بإنصات، بينما تحبس المناظر الطبيعية أنفاسها مفتونة بكريم. تحت سماء الصحوة يغامر كريم ورفاقه من الحيوانات في الحقول المفتوحة. يسود صمت مريب بينما يعثرون على سلسلة من آثار الأقدام الغريبة التي تشوه ندى الصباح. يجث كريم وتتجه حواجبه في قلق وهو يفحص الآثار المزعجة. تتحرك الحيوانات بقلق وتزداد حواسها بسبب الوجود الغامض الذي يلوح في الأفق. يسود شعور مشترك بعدم الارتياح المزرعة بينما يتصارع كريم وحيواناته مع المجهول. عبر اتساع المزرعة يشرع كريم في رحلة، وعيناه تتبعان آثار الأقدام الغامضة بتركيز. تتبع حيوانات المزرعة بإخلاص وتتردد خطواتها صد تصميم كريم، بينما تلاحق الدرب المراوغ. كل أثر قدم يهمس عن وجهه، مرشدا كريم ورفاقه عبر قلب المناظر الطبيعية الريفية. يقودهم الدرب إلى أعماق المزرعة، واعدا بلقاء روح ضائعة وسط الحقول الهادئة. يظهر حيوان ضال في المسافة، يلوح ظله لكريم وأتباعه المخلصين. يلتقي كريم الحيوانات وتتوج رحلتهم بلحظة تواصل مع المخلوق الوحيد. تحت السماء الشاسعة تستيقظ المزرعة بينما يبدأ كريم يومه محاطا بالحيوانات. يرى كريم حيوانا وحيدا ضالا، تعكس عيناه الضعف والجوع بأيد حنونة. يقترب كريم مقدما للحيوان الشارد حضورا مريحا. تتجمع الحيوانات ويثير فضولها وهي تشاهد كريم يعتني بالوافد الجديد. بينما ترتفع الشمس يتشارك كريم والحيوانات لحظة وحدة، ويهتمون بالحيوان الضال بلطف ورعاية. مع هبوط المساء على المزرعة يتلألأ الهواء بغبار متراقص في الضوء الخافت. يظهر حيوان ضال بحذر، أضلاعه بارزة مقابل فرائه المتشابك، وعيناه تحدقان بقلق. يمد كريم يده ويقدم الخبز في إشارة إلى دعوة لطيفة. التردد يلوح في الأفق بينما يزن الحيوان الثقة مقابل البقاء على قيد الحياة. بضربة خاطفة مفاجئة يختفي الخبز ويشبه جوع يائس مؤقتا. تشاهد الحيوانات الأخرى بفضول صامت بينما تتكشف درام البقاء على قيد الحياة أمامهم. تحت ضوء النهار الساطع يصل كريم إلى القرية للمساعدة. الحيوانات تتبع كريم وهي على استعداد لتقديم قوتها. يساعد كريم والحيوانات الجيران في مهامهم الشاقة. الحيوانات تجر المحاريث وتقلب التربة بتصميم راسخ. بجهود مشتركة
يجلب كريم والحيوانات الراحة والفرح للقرية. تزدهر القرية حيث يعمل كريم والحيوانات في تناغم مع الأرض وسكانها. مع هبوط المساء على القرية تملأ الأجواء لحن دافئ، يتردد صدى الضحك في الشوارع بينما يتجمع القرويون ووجوههم مضيئة بالفرح. تتشارك العائلات الوجبات معا وتقوى روابطهم بالقصص المشتركة والمسرات البسيطة. يرقص الأطفال ويغنون، تجسد أرواحهم التي لا تعرف الهموم الوجود المتناغم للقرية. في هذا المشهد المثالي يعيش الجميع في سعادة ووئام.